ودوار دواري وقالوا لي رحل، انا عيطوا لسالم يشوف لنا الحل. الريح والغبار شداير فينا، حبوك سيد المير يا غي شوف فينا. يا وسيد المير شاف الكاميرا هربنا، خاف لا يسخسوه وما عنده ما يهدر. حصة الدوار يبغوها كبار وصغار، انا كل يوم سيجي كل يوم استوار. في البيرتي في خويا غير سويفيك، وعلى 8 شعل اكتيفي. ايوه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في قناة بير تي في في برنامج الدوار من دوار دوار، والمسكين والقليل مازال يتسخن على العرعار. ديما معكم اخوكم سالم. قال لك الملاحظة الاولى اللي غادي ديروها لي على التيشيرت هذا التريكو هذا، تحسب عندي غير هذا، ها بزاف ما قديتها اخوتي، شحال قدك تشري كل يوم دوار، سما اللي قريت 30 تيشيرت في الشهر كما هاك، انا مانيش شركة قادرة. نعاود نوجه نداء تاع لقناه بير تي في باش نقول لكم توجدوا لي les t-shirts تاع بير تي في، دبر راسكم احمر زرق اصفر اخضر، باش هكا نبدا ندير به la tournée تاعي عبر القطر الوطني. اليوم راني متواجد في بالفرنسي طمارة وبالعربية طمارة. سهلة الإشكال وين راه؟ بهاشم normal طمارة وبالفرنسيس طمارة. خلل وين راه؟ البلدية في اللي كتبها ما يهمناش. تبارك الله عليكم، احنا اليوم رانا متوجهين مجيت عاصمة الزبان بسكرة يا بابا. تبارك الله على الناس بسكرة، تحية كبيرة لصديقي وحبيبي تما طاهر سفير. لا حمص ولا فول، لا حمص ولا فول. وتحية ثاني كبيرة للفنان المطرب تاعنا فؤاد والمان اخويا العزيز، تبارك الله عليكم. اليوم نضربوا دوره لهذا الدوار ولا قرية، l'essentiel هذا هو برنامج الدوار. اليوم رانا متواجدين في طامارا.